أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات كثيرا والذاكرات أعد الله
لهم مغفرة لهم مغفرة لهم مغفرة أجرا عظيما أجرا عظيما أجرا عظيما صدق الله العظيم.